هاي هنا موسى برك، شوف كيفاه درت عمليه. ايه دوكا. أنا جيت باش نشكي على هذا الواد، الواد الميت هذا، الواد الميت. جابوا لي عشاك الزيكو هنا، حطوا لي قدام داري. Déjà la preuve، ها يدي هنايا درت عملية عليها كي هذه علاش قرصتك ناموس؟ ناموسه. احنا الصرف الصحي هذا واللي يهدد فينا بزاف، parce que علاه راهم عندنا دراري صغار، راهم عندنا عائلات. انا déjà ضربتني ناموس لهنا، ها نوري لك la preuve. راني déjà نتبع في l'hôpital في Alger، في كل 3 mois طالع هابط. شكينا، هضرنا، كي هضرنا قال لك الواد هذا ما يتعمرش وبالك 30 سنة ما نعرف وكذا. تسمى تقريبا خاسر، شوف، خاسر دراهمي وخاسر العمل تاعي، مانيش نخدم. دوك انا طبيب قال لي عام ما كاش كيفاه، ما تقدر دير والو. وانا راه عندي ثلاثة اولاد، راني كيما يقولوا راني رب عائلة وراني متزوج.